هلا سمعان؟ شلون؟ قال له انت جاي من الضيعه؟ اخر سكن شوف انت جاي من الضيعه من طريق شو اسمه؟ من طريق تبع مكشوف يمكن مكشوف البي ام بي اشكر قدامي. لو وحده تصوبت كمان يمكن واحد صابوه من هون اشهر مبينه كلهم عم يضربوا بطرف المساكن. ما بعرف مش عارف بس ضربوا برجله. هيو بس خبر ابو عبد الله خليه يجي خاص بيجي لي طرف ضياع البي ام بي اشهر مبينه. بس هيك ماشي يلا سلام. اشتباكات عنيفة. لواء توحيد تحرير حاجز السكن الشبابي. كتائب سلطان محمد فاتح. لك ما لسه فيه حدا؟ ما مبين في حدا. 5/8/2012. شعرك ها؟ نزل تحت. لا. فوق هنا اه